الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن تبع هداه. معشر الإخوة الكرام، الأخوات الكريمات، المحترمين والمحترمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هو في الحقيقة يعني ما عرفت واش هاد السي رشيد جكيني واش عنده السعد ولا الفضاء، لأنه أنا فعلا أنا استدعاني باش نحضر. وافقتي له؟ لا، ما نقدرش نقول له لا. طبعا انت سحبني سحبني غادي نكون بوحدي، لان انتم ما عندكمش شغال. كاين شغال هنايا. انا جيت هاد الورقه ديال هذا الاخ اللي عطاني، لقيت كاين 3 ديال الاوراق وعاد غتناقش، واذا به لقيت الاخ رئيس المجلس الوطني، الاخ رئيس المجموعه النيابيه، ولقيت راسي انا طبعا، وبقيت كنقول باقي خاصنا غير المدير العام هو يجي. هو يجي. اذا يعني اذا لنقل الصف الاول من القياده ولا الممثلين ديال المجلس الوطني وديال المجموعه النيابيه وديال الحزب وحتى المدير العام حتى هو، فهمتي ولا؟ الذي لا يكون شيء بدونه بطبيعه الحال. هو دابا دار ذاك المدير العام، كيتمنى العام تبقى والمدير تحيد يولي فيها الامين العام حسن. ولا يتمنى شيئا. غير نضحك معكم، فهمتي ولا؟ ما تعرف اللي قال هذاك مبدع، قال له ما تعرف وقتاش يجيب. لا، انا بغيت نقول سي رشيد، صافي دابا ان شاء الله 3 ديال اللقاءات الجايين ما يجي حتى واحد فينا، لان دابا حنا ب3 هادشي اللي درنا لك راه كافي لي 3 سنوات. بغيت نقول لكم الاخوان المحترمين، قبل كل شيء انا واسمحوا لي غنتكلم معكم زعما، المهم انا راني شويه راجل مجذوب، زعما نتكلم معكم بصراحه. يعني انا تفاجأت في القوه ولا بغينا نقولوا الشموليه ديال التدخلات ديال الاخوان والمعلومات كومون ديريج لا بيرتينونس ديال المواضيع اللي طرقوها والنقاط اللي طاروها. وقلت دابا هاد الشيء علاش هما الاخوان دابا جاوا، الاخوات اللي عندهم مهن وعندهم يعني مقاولات في الغالب بسيطه. كاين شي واحد فيكم لاباس عليه شويه ولا؟ شوف مع رشيد، شوف مع رشيد. حتى واحد. لا لا، كل شيء خايف للامين العام يقول له دور معانا. فهذا الشيء هذا كله تيتقال لكم اليوم. انا نقول لكم واحد الفكره جاتني، تيقوني والله العلي العظيم بحال اللي قسم الاخ، جاني البال نعاود نشوف هذا الشيء اللي هذا مسجل. بالمناسبه راني شفتو من الاول اللي ما سمعتش هي القران الكريم، ما عرفتش شكون اللي قرا. لا بدا عندي البت ملي بدا الاخ، فهمتي ولا؟ معليش الا عاود تقرا لنا شي شويه بس ما كاين ان شاء الله. يعني قلت خصني نعاود نشوف هذا الشيء. انا الامين العام ديالكم خصني نعاود نشوف هذا الشيء باش نتشربوا مزيان. ولكن انا تشربتوا وهانتم تشربتيوه، وكل واحد عاود ثاني غيمشي يرجع للدكان ديالو ولا لاتولي ديالو ولا والسلام. لا، هذا الكلام راه ما تيتقال لكمش من اجل هذا الشيء. هذا الكلام تيتقال لكم باش يكون جدول الاعمال ديالكم وحتى انتم تغنيوه. ماشي عيب، بحال اللي قال لكم السي دريس، قال لكم الحمد لله يعني المعطيات موجوده وكل شيء الى اخره. يعني باش تحركوا القطاعات اللي كتنتميوا لها. علاش؟ لان الاخوان في السياسه في العالم كله وفي هذا البلد ديالنا العزيز وهذه المرحله بالخصوص، السياسه
ماشي هي يعني الانسان كيتحمل واحد المسؤوليه، تيجي لواحد الملف وتيقول عندي هذا المشكل كيفاش ندير نحلو، بحال اللي قال لهم السي عبد الله، وبحال اللي قال لهم السي هل الا باغيين تخدموا جيتيو بغيتيو تخدموا، هل كاين مشكل ديال الاميه في المجتمع، واش ديك 25% مصيبه، كاين مشكل ديال المغادره ديال التلاميذ اللي كيغادروا المدارس الاعداديات والثانويات وحتى الجامعات. في الصحه كاين مشكل ديال 8 المليون ديال الناس ما دخلوا هنا ياك هكذا السيد الرئيس؟ فهمتيني ولا لا؟ هذه هي. لا واحد النهار جا عندي واحد من السياسيين يعني المشهورين في اوروبا، ولكن ما تنذكرش سميتو بزاف، تيتخلط لي مع داك بوغيل، هو ماشي بوغيل، واحد اخر تا هو كان مشهور بزاف. انتم ربما تعقلوا عليه غير الصوره لو كان شفتوه دابا تعرفوه. قال لي واحد القضيه، قال لي الديمقراطيه، دابا كيتكلموا على المسائل الكبيره، قال لي الديمقراطيه ما صلحاش لكل شيء. ما معنى ما صلحاش لكل شيء؟ معنى انه كاين بعض القطاعات ما كيدخلش فيها المنطق ديال 5 سنوات او 4 سنوات، كالتعليم مثلا وكالصحه مثلا. هذه امور كتحتاج 10 سنوات او 15 سنه باش تعطي نتيجه. هو دابا غير عندك غير مدرسه وبغيتي تحسن الاداء ديال التلاميذ ديالك وديال المعلمين ديالك، ما تتقدكش عام وعامين و3 سنين، تيخصك على الاقل 5 أو 6 سنوات عاد باش كتبدا تبان النتائج. واللي عندهم مدارس هنا كيعرفوا هذا الشيء. فكذا كانت هذا الشيء في مدرسه صغيره فيها 200 ديال التلاميذ، فكيف بدوله وكيف بقطاعات كبيره. فالناس اللي كيجيو يحكموا، المنطق تيقول ما يمكنش ما يقابلوش المشاكل اللي كاينه، لا بد يقابلوا المشاكل اللي كاينه، ولكن تيكون عندهم واحد الاشكال كبير، وهو انهم باغيين ينجحوا في الانتخابات اللي جايه، وتيفكروا باللي باش ينجحوا في الانتخابات اللي جايه إليا دي تكنيك تيخصهم يداروا، وهذوك لي تكنيك تيتعارضوا مع المصلحه الحقيقيه ديال القطاع. كنتمنى تكونوا كتفهموني اش كنقول. وبما انهم هم احزاب سياسيه واوضاعهم الشخصيه مرتبطه بان يبقى الانسان رئيسا للحكومه او وزيرا او نائبا برلمانيا او يتحول الى سفير باش يبقى في الواجهه وكذا الى اخره، شنو يلجؤون الى ماذا؟ يلجؤون الى التلاعب بالكلام. هذا يقع للأحزاب الكبرى والقوية في العالم، في أوروبا بالخصوص وحتى في أمريكا وغيرها، يقع لهم. ويعني ولهذا ولكن داك الشيء تيكون مخلط. دابا حنايا هاد الحكومة هذه مع الأسف الشديد التي جاءت بدون مشروعية سياسية حقيقية، والتي جاءت بدون نخبة ليست عندها نخبة. كل شيء تعرف شنو هو حزب التجمع الوطني الأحرار، وحتى حزب التجمع الوطني الأحرار اللي كيعرفوه الناس ديال السي عثمان رحمه الله حين وميت ما يزال حيا، وديال السي المنصوري حفظه الله، وحتى ديال السي مزوار ما بقاتش. فين هما الوجوه ديالها؟ ما بقاتش هذيك. ولينا في وجوه ديال الشركات. يعني هذه الحكومة هذه ما عندها يعني مشروع سياسي قوي، ما عندها أطر، ما عندها قيادة. هذه القيادة هذا السي أخنوش راجل طيب، أنا كنعرفو، كانت عندي معه علاقات جيدة. بون دابا أنا ما نكذبوش على الله، دابا أنا جلاطاك ما كاينش لعب، ولكن راه هو اللي بدا وخاك ذاك زعما حتى كون غير دار معنا الصواب
وربما نلطفوا شويه، ولكن ما خلى لينا فين جا كيدير الفضايح وبغى يمسح فينا حنا اللي طلعنا به النهار الاول. فما خلالناش اتساع. يعني هذا الشيء اللي كيدار دابا نتيجه ضعف بنيوي، ولكن ماشي غير الاشكال الوحيد هو باغيين يربحوا الانتخابات المقبله وكيتناقض داك الشيء مع المصلحه الحقيقيه ديال القطاعات اللي كيسيروا. كذلك هادو ناس خصوصا في الجماعات المحليه، وداك الشيء دابا راه مفضوح منطقيا. هاد الحكومه خصها تطيح كاع على داك الشيء. الا جيتيو تشوفوا شحال ديال الناس متابعين، وشحال ديال الناس ربما مشاو للسجن، وشحال ديال الى اخره، وفي البرلمان ما كاين مناضلين، ما كاين قياده، ما كاين تصور، ما كاين رؤيه. يعني وباغيين يبقاو، ولكن ماشي غير يبقاو فقط، كذلك جايين ملهفين باغيين ياكلوا. ماشي يجي علينا السي عبد الله الا كان غير على الماكله ديالي وديالك، الراجح راه عندهم. هما دابا كاين واحد القضيه، الانسان تيخدم تينجح تيفتح الله عليه، كيدير دار كبيره وتيدير لا بيسين وتيدير، الله يكمل عليه بخير. دابا هادو جايين من خلال السياسه باغيين يديروا هذا الشيء. جاك شيراك ملي خرج من الرئاسه ديال فرنسا لم يجد اين يسكن، وسكن في شقه فيها 140 ابارتمون، فيه 140 متر كاري، عطاها له رفيق الحريري رحمه الله، رحمهم الله جميعا. هادو دابا كيبغيو وكيفكروا كيفاش يخليوا لولادهم وما نعرف شنو الى اخره. فهذا واحد الاشكال كبير، لانه كيعاودوا ان شي وزير افريقي مشى عند شي وزير بلجيكي وجالسين كيتعشاو في الدار، قال له شتي هذيك، شتي هاد الدار؟ قال له هاد الدار هذه باش بنيتيها؟ قال له شتي ديك لوطوروت اللي دايزه تما؟ قال له ايه. قال له 1% من الميزانيه ديالها خديتو اون نوار وبنيت به هاد الدار. وحصيل هذاك الوزير البلجيكي مشى عند هذاك الوزير الافريقي الافريقيه، وجالسين في واحد الدار كبيره والى اخره، وفيها لابيسين فيها داك الشيء، وكيتعشاو وقال له هاد الدار هذه منين شفتيها؟ قال له شتي داك لوطوروت اللي لهيه؟ بقى كيشوف، قال له ما شفت والو. قال له الميزانيه ديالها كلها بديت بها الدار. بون حنا مادام جينا ما بين افريقيا واوروبا ما نكونوش الميزانيه كلها، ولكن بون الحمد لله انتبهوا لواحد القضيه، ان جلاله الملك كيدخل في التسيير ديال الجانب السياسي والاقتصادي والصناعي وكذا الى بعض المرات. راه ماشي تيجي ويدخل، تيدخل حيت هو مضطر يدخل، لانه تيشوف بلي الامور في يد بحال هاد الناس راه يعني ما غتعطيش نتيجه. وكيف يحل المشكل؟ كيف يحل المشكل مع المواطنين؟ يحل المشكل مع المواطنين باللعب بالكلام. ولهذا خصكم تردوا البال انتم على اللعب بالكلام. مثلا غير نعطيكم غير على سبيل المثال، لانه احنا طولنا عليكم لان عندكم يعني هذا باش نطول عليكم. ديك القضيه اللي قالوا قبل ما يجيو للحكومه انهم غيعطيو لكل واحد عنده فوق 65 سنه 1000 درهم الا ما كانش عنده التغطيه الاجتماعيه، كان عنده التقاعد ديال القطاع الخاص ولا العام ولا ما غادي يعطيه والو، ولكن لا ما كانش عنده وكان محتاج غيعطيوه 1000 درهم. وبحال اللي قال لكم السي دريس ما تيقراوش ماشي ما تيقراوش القران الكريم، لا ما تيقراوش حتى داك الشيء اللي تيكتبوه هما. وجا السي دريس شنو دار؟ دار واحد العمليه بسيطه تعلمناها في الابتدائي، دار لا ملتيبليكاسيون. دايرين العدد ديال دوك الناس اللي عندهم 65 عندهم العدد وضربها في 1000 درهم، هي 12000 درهم في العام، فهمتيني ولا لا؟ ولقى باللي خاصهم 22 مليار درهم ونص. ذاك النص وهذاك اسمح له
22 مليار درهم ونص باش يعطيو لهاد الناس اللي عندهم 65 عام، باش يعطيوهم 1000 درهم للواحد يوفيو بالكلام ديالهم. وقالها لي، ملي قالها لي انا خرجت للمجتمع وقلت لكم الى هاد السيد عطى للناس اللي عندهم فوق، لان كنعرف انا كنت رئيس حكومه، كنعرف شنو هي 22 مليار ديال الدرهم ونص، وكنعرف باللي لا الا واعد بها وخصو يجيبها، خصو منين غيجيبها؟ وما يمكنلوش، ما تخيلتش باللي من الممكن يجيب 22 مليار ديال الدرهم ونص بهذه السهوله، فهمتيني ولا لا؟ الا دار هذه القضيه هذه انا غادي نحيد من السياسه، ماشي من الحزب، من السياسه كلها، انتهى الكلام. لا ماشي على هذه. انت الحجر احنا موجودين، الا بغيتي نضربك فاش عفوا، راه كلشي العلامات ديال الشرف ولات مفضوحه بالنسبه ليا. فاش دار ملي خرج القرص وداك الشيء ما يقدرش يديرو، ودار التغطيه الاجتماعيه ديال 500 درهم للناس الفقراء على حساب داك الشيء اللي دار ديال سميتو، ما نهضروش عليه لانه كثير، فهمتيني ولا لا؟ جا تيقول اعطينا للعائلات التي تعول شخصا عنده فوق 65 سنه اعطيناهم 500 درهم. شنو هذا الشيء دابا؟ خصكم تردوا البال، لان دابا هذا الكلام راه دابا بغيت نقول لكم شنو هي السياسه. السياسه هي كيتفلاو علينا، وحتى حاجه ما تيجيو يقولوها لنا بصراحه ووضوح. ولو كانوا كيجيو لعنا ويقولوا لنا بصراحه ووضوح باللي مثلا اللحم راه غادي يغلى لمده 3 أو 4 سنوات، غتصبروا المغاربه. ولكن هذا شحال قلتي مليار ديال الدرهم، شحال 13 مليار ديال الدرهم غادي نعطيها للفلاحه الصغار باش ينميو القطيع ديالهم، ونبداو ديك الساعات كناكلوا اللحم ديالنا اللي حنا اولا تيقن فيه، عرفناش مناش مكون ومذبوح بطريقه شرعيه بلا ما نحتاجوا شي واحد يكتب لنا مذبوح على الطريقه الاسلاميه. قال لك شي دوله جاها الحوت مكتوب عليه مذبوح على الطريقه الاسلاميه، فهمتيني ولا لا؟ بلا ما يكون هذا الشيء هذا، فهمتيني ولا لا؟ غادي تكون الامور يعني واضحه وحنا نصبروا شي بس ما كاين. واحد النهار جا لعندي سي عزيز، وديك الساعات كان وزير الفلاحه هو المدير ديال القرض الفلاحي، واحد رجل طيب حتى هو، وكان سولهم انا هو الرئيس ديك الساعات، كانت رأس هذيك الجلسه ديالهم بطبيعه الحال. قلت له شحال كتعطي للناس ديال القروض في السنه؟ قال لي مليار درهم. قلت له شحال كتعطي منها للكبار؟ قال لي 800 مليون. قلت له شحال كتعطي للصغار؟ قال لي 200 مليون درهم. غير بعدا باش تبداو تعرفوا شنو هي 200 مليون درهم، ياك شنو هي 200 مليون؟ 20 مليار. انا نمشي نغلط فيها حتى انا. بطبيعه الحال حنا هاد الارقام وهاد الملايين ديال الدراهم وهاد الملايير وهاد الشيء راه حنا حيت قبيله بغيت يقول لكم 2.44 مليار درهم يعيش بها 100، راه هي 244 مليار سنتيم اللي عمركم ما شفتيوه لا انتم لا انا، سور انا انتم الله اعلم، فهمتيني ولا زعما سور. هذيك 244 مليار سنتيم راه تقدر تعيش 100 مؤسسه، وحنا ما تنقولولوش قسمها على 100 مؤسسه، قسمها على غير على 4 ولا 5 ديال المؤسسات او 10 على الاقل. يعني بحال اللي قال لكم السي ادريس، قسمت من دغل شده الجام وشده البغل، واحد دا صحيح رواية العلم لخالتي رحمه الله، فهمتيني ولا؟ واحد دا عطاوه 398 مليون درهم والشيء الاخر خذاه هو. واش هذا الشيء بعدا بالمناسبه واحد اللعبه ديال الكلام حتى هي تيقول لك انا ما بقيتش كنسير هذه الشركات. انا غنقول لكم الاخوان في المغرب ما كاينش انا ما بقيتش كنسير هذاك الشركات، واخا ما تبقاش انت انت مغربي وحنا مغاربه وكنعرفوا بعضياتنا. كاين شي رجل اعمال كيسلم الشركه ديالو للمسيرين اجانب او غير اجانب، واخا يكونوا ولادو تيكون هز يديه 100%. هذا الشيء هذا يمكن يكون في اوروبا اللي كاينه صعوبات باش سميتو، ولا تعرف داك الشيء تنزل عليك الصحافه وتتنوض لك المحاكم والى اخره. ساركوزي دابا ولا عايش
بان براسلي في رجليه، ياك في رجليه ولا في يديه؟ في رجليه، فهمتيني ولا؟ لمده سنه، ياك فهمت؟ ساركوزي. فكيف يعني باغي توهمنا انت باللي انت اقوى ديالك كتسي؟ لا، هاد الناس هادو قلنا لكم لا ايديولوجيه، لا برنامج، لا مناضلين، لا معقول. جا تيقول اغرس اغرس، وعنده الحق لانه هو شلح سوسي. والسواسه حنا كنعرفوهم باغرس اغرس، هذه كلمه ديالهم. ولاني سولوا دابا السواسه واش كيشوفوا هما هاد اغرس اغرس. وبالمناسبه كاين واحد المشكل اخر عند هاد الحكومه، مش غنقول المحترمه الغير المحترمه، المهم الله يخرج العاقبه بسلام معها. دابا غنهضر على السواسه. السواسه جاو من المناطق ديالهم لا يملكون شيئا، ودخلوا للتجاره الصغيره ديال البقاله، وخدموا بالمعقول مع الناس ومع بعضياتهم، والله سبحانه وتعالى يسر لهم ولاو لاباس عليهم. بل يمكن يكونوا ولاو هما القوة المالية الأولى في البلاد أو الثانية على الأقل، كيتنافسوا هما وأهل فاس. هذه هي الحقيقة، هي هذه. وأنا تنهنيهم وتنتمنى لهم الزيادة ديال الخير، وتيعجبني الطريقة باش كيتعاونوا بيناتهم بعدا مع بعضياتهم، وتتعجبني الاقتصاد اللي كيقتصدوا، تيعجبني هذا الشيء كله. دابا كاين واحد المقاربة عجيبة جدا، قالها لكم السي عبد الله وقالها لكم السي دريس، وهي انه فين ما شافوا الفلوس تيمشيو لهم. بغيت غير نفهم هاد السواسه ديالك. تسمحوا للشركات الكبرى باش يديروا لي سوبر مارشي في وسط المدن، في وسط الاحياء، عفوا في وسط الاحياء، وفين ما كان شي سوبر مارشي كل شي البيسريه اللي دايرين به تيموتوا تينتهيو. انا قدامي بيسري كنا كنتقضاو منه، كانوا عايشين فيه 5 د العائلات، 5 كيتداولوا على ذاك البيسري، 5 د الخوت كيتداولوا على ذاك البيسري. واحد دابا مسكين مات، وواحد ولا كيحضي الطوموبيلات، والاخرين يعلم الله شنو دار بهم. وواحد اخر بيسري اخر كنا كنمشيو لعنده، كان كيدير يعني كان عنده تقريبا كل شيء، كنمشيو لعنده صاحبنا، حنا خوت دابا اصدقاء، فهمتيني ولا لا؟ ولا تيبيع داك الشيء ديال الالكترونيات الى اخره. علاش فين ما شميتيو الريحه ديال الفلوس، اما نتوما اما صحابكم اما جو نسي بلي تخو، كي كتجيو وتسفوا داك الشيء، كديروا لافونتوز وتجروا داك الشيء وتديوه. غتقولوا لي سي عبد الله واش انت ضد الشركات الكبرى وضد الاماكن ديال لا، انا ماشي ضدهم، انا ماشي ضدهم، بالعكس. ولكن هاد الشركه، هاد لي سوبر مارشي الكبار وهاد الشيء ما تيديروهمش الناس في وسط الاحياء، بما في ذلك الاحياء الشعبيه. سير الخارج المدن وديرهم تمايا، تيمشيو لعندهم الناس اللي عندهم السيارات وتيبغيو داك الشيء تيشعل، فهمتيني ولا لا؟ وخليو الناس يتمعشوا، فهمتيني ولا لا؟ انا الى حد الان معظم ما نشتريه من عند واحد من البيسري باقي صامد، ولكني بعيد علينا واحد شويه، ماشي بيسري هري عنده، فهمتيني ولا لا؟ فهاد القضيه هذه ديال هاد اللهفه هذه، لانه خصك انت مسؤول، ماشي خصك تكون عندك الفلوس ولا ما عندكش الفلوس، خص يكون عندك الرغبه باش تخدم المواطنين، وباش دير توازن، وباش دير عدل ماشي مساواة، عدل بين الناس، وباش تراعي للفقير والمسكين. هذيك الشركات الكبار هذوك ما غتقدروا تقولوا لي واحد الكلمه عن حق، تقولوا لي السي عبد الاله علاش انت هذا الشيء ما درتيش ملي كنت رئيس ديال الحكومه؟ انا ما جيتش باش ندير كل شيء، هذاك الشيء اللي انتبهت له في ذاك الوقت راني درته الحمد لله.
وداك الشيء اللي ما انتبهتلوش واخا نكون درت شي حاجه وكانت خاطئه، راه ماشي معناه ان خصك انت تدير خطأ وتستدل بيا، لا بالعكس. الا كان خاصني انا ضروره نعتذر انا مستعد نعتذر، ولكن انت ما ديرش لا ميم ايرور. انا ما درتش، جني في اوكين ايرور. ولكن هاد الشركات الكبرى التي تمتص يعني قدرات المجتمع وقدرته الشرائيه على حساب يعني المستثمرين، بطبيعه الحال تيقول لك لا، ولكن دوك البشريه ولاو كيديروا شي امور ماشي هي هذيك، ما بقاش الحليب تيطفيو الضوء في الليل الى اخره، الحليب ماشي تيكون سميتو ولا دانون تيجي حامض الى اخره. الا داروا شي مخالفه ماشي تقطع له الراس، كديروا المراقبه. يعني كاينه وسائل القوانين باش كترد بنادم للصواب، وغير الكلام كافي. لكن لا كيمشي، وهذا الشيء هذا دابا في مختلف المجالات. ولهذا انا كنقول لكم واحد القضيه اخوان، كيقول لكم خصكم تردوا البال. ما عرفتكم واش فهمتيو شنو كانوا كيقولوا لكم ولا لا؟ فهمتيو؟ ايوا الحمد لله على سلامتكم. وراه دابا هما تابعين كل مجال شافوه فيه هما عندهم عفاريت كيدرسوا وتيشوفوا شي حاجه كثرات ولا شي حاجه كيعرفوا موراها الفلوس، وملي كيعرفوا موراها الفلوس كيديروا لي فونتوز وكيجروا داك الشيء. وانت دبر راسك، وفي الاخر ما تلقاش باش تصرف على ولادك، وفي الاخر غتمشي للمخدرات، وفي الاخر ولادك غيتشتوا، وفي الاخر الاسره ديالك غتشتت. يسون فوت. راه هذا الشيء اللي كان وقع واحد الوقت في البيرو ظهر لي سو سون روسيزي ان بو جو كخوا، فهمتيني ولا لا؟ وفي بعض الدول الاخرى ديال امريكا اللاتينيه. وحنا المغرب ما خصش هذا الشيء هذا نكونوا مهددين به. حنا خصنا نكونوا مثال ايها الاخوه الكرام، نموذج حضاري للبشريه جمعاء، يعني كما كنا عبر التاريخ. راه المغرب واخا المشرق هو اللي كانت فيه الخلافه وهو اللي كان كبير وداك الشيء، راه المغرب راه كان دائما عنده اشعاع خاص، وباقي عنده الحمد لله اشعاع خاص، وخصنا نحافظوا عليه. وباش غنحافظوا عليه خصنا اولا قبل كل شيء خصنا المواطن ديالنا، انت ايها الاخ الكريم الذي تسمعني وتحضر معي مباشره. وبالمناسبه كنهنيكم على هذا الحضور الكثيف اللي كنشوف قدامي، فهمتي. وهذا دليل الحمد لله على الصحه الجيده الحاليه ديال المهنيين وديال حزب العداله والتنميه. لانه حزب العداله والتنميه يعني خرجوه من الباب، رجع لهم من الشرجم. المعارضه الحقيقيه القويه اللي كاينه اليوم في البلاد، وما يتقلقوش الاخوان ديال المعارضه، هي حزب العداله والتنميه. وحيت فيه ناس معقولين. اولا حنا واخا دزنا في الحكومه يوريوني غير واحد تحسنات الحاله ديالو بشي شكل كبير وواضح، يوريوني غير شي واحد ولات عنده شي دار ديال 2 ولا 3 المليار. اذا لقيتيه انا نخرج من السياسه مره اخرى، خصني نبقى كيظهر لي غير مابقاش نخرج. بالحق ما نكذبش عليكم، راه هاد السياسه هذه كان راه انتم تبعتيو كل شيء. راه البارح يعني شتيو داك الشيء، هذا الاسبوع كله. اليوم عاوتاني صبحتيو عليا انتم ولا صبحت عليكم انا، فهمتيني ولا لا؟ ف يعني الحمد لله مرينا ويدينا نظيفه على الاقل. قد نكون وقعنا في اخطاء بلا ما نهضروا على 3 ولا 4 ديال الحوايج واضحين، وهي اللي بررات هذيك النتائج ديال 8 شو تنبير. ولكن ملي جيتي تبدلنا، على الاقل شوف شي ناس اللي الا ما كانوش حسن منا على الاقل يكونوا بحالنا ولا اقل منا شي شويه. دابا هاد الحاله ديال راه هاد الحكومه راه كتقطع القلب. قول لي فينا هي بعد هاد الحكومه؟ فينا هي فكرتيني نهار البارح اول ما فتح الكلمه ديالو، حيت هو اللي كيعطينا الاخبار الحكوميه، بمعنى كيعطينا تقرير على النشاط ديال الحكومه. قال لنا الحكومه راها مشغوله مع نوال. وفعلا انا نسيت نوال، لان ديك الساعه يلاه فات نوال بشي يومين ولا 3 ايام ولا ما نعرفش داك الشيء.
فهمتيني، ولا راس العام وداك الشيء. بون حنا دابا نسمحوا لهم في هذه السيمانه، لا فهمتيني، ولا نشوفوا السيمانه المقبله اش غاديين يديروا. ففين هي هذه الحكومه؟ ماذا تقول؟ من تقنع؟ اين هي مشروعيتها؟ لماذا لا تبالي بالمشروعيه؟ لماذا لا تبالي بالمجتمع؟ لماذا لا تبالي بالحزب؟ حتى احنا اللي معاها في البرلمان وكنجبدوا لها ودنيها، كان كرفصوها، هي هذه الحقيقه. قال لك غيدير الحصيله، درنا له حنا الحصيله ديالو، سبقناه بنهار وخر الحصيله ديالو كامله سيمانه. فهمتيني ولا لا؟ تنقول لكم غير بعض الامور الكبيره اللي عقلت عليها، اما راه ما تنخليو له حتى حاجه. دار القضيه ديال مما عندنا به علم، لانه عاوتاني ما نعرف عاوتاني كانت شي حاجه اخرى مخبيه. فهمتي؟ دار القضيه ديال تصفيه مياه البحر او تحليه مياه البحر، خرجنا كنقولوا له شنو هذا الشيء؟ 6 المليار ديال الدرهم ونص تاخذها انت، يعني عيب. على الاقل حشم شويه، خلي هذه لشي واحد اخر يتسمى انت رئيس الحكومه والشركه ديالك الى اخره الى اخره. طيب ارنا سيدي هاد 6 المليار ديال الدرهم ونص ديتي الصفقه، يلاه وسير خدم، سير خدم الله. جا اللجنه ديال الاستثمار، اللجنه الوطنيه للاستثمار، ودوز هذيك الشركه، هذيك الصفقه دوزها باش يدي فيها شي 217 ولا 18 المليار. كومون يلا في؟ كومون يلا في؟ اتفقت انا وياك على واحد السلعه غتعطيها ليا بواحد الثمن، مشيتي ضربتي دوره وجيتي قلتي لي السي عبد الاله خاصك تزيدني الثلث ديال الثمن اللي اتفقنا عليه، لانني انا عندي مشروع استراتيجي. بيقولها لي في الاول. الا قلتيها لي في الاول غادي نقولها لكل شيء الاخرين اللي جاو كيتنافسوا معاك. الاخرين اللي جاو كيتنافسوا معاك يمكن ناقصين زايدين عليك غير 10 ولا 20 مليار ديال السنتيم، انت جاي تسترجع 217. كي درتي ليها السي عزيز اخنوش؟ شاف القضيه حمضت عليه، والناس كيظهر لي اللي معاه ولا اللي كيجبدوا الودنين للحكومه، حيت الحمد لله هذا المغرب كاين اللي كيجبد الودنين للحكومه، وكاين اللي كينبه اللي كيمكن له يجبد الودنين للحكومه، الحمد لله. يعني قالوا له هذا الشيء راه ما خدامش، جا للبرلمان قال ودي رحنا قررنا ما ناخذوش الدعم. كيف؟ المصيبه انه جا تيقول هذا الشيء في البرلمان وما خداش حتى الاحتياط يصحح البلاغ ديال اللجنه الوطنيه للاستثمار. البلاغ ديال اللجنه الوطنيه للاستثمار تيقول اعطيناه الدعم، وهو جا للبرلمان تيقول ما غناخذوش الدعم. ودابا حنا كنقولوا له السي اخنوش السي اخنوش، وغير اللي قال هذاك غير صحح بعد ذاك البلاغ. فهمتيني ولا لا؟ قال لك واحد الشلح، فهمتيني ولا لا؟ يعني شاف الجفاف وداك الشيء وتوجه الله الجفاف والمعازمه لقاهم ياكلوا داك الشيء، وجا يقول له ربي، قال له ابا حنيني، مسكين تعرف دابا الانسان، قال له ابا حنيني واش عجبتك هذه الحاله؟ هذه الارض حمراء بحال هكذا والماعز ما عندهم ما ياكلوا، فهمتيني ولا لا؟ شوف فينا شي، شوفها حنينه وديرها. قال فتلبدت الغيوم بالارض، السماء بالغيوم ونزلت الامطار بقوه جارفه. قال له ابا حنيني بلاتي غير ندخلوا المعاز، بلاتي غير ندخلوا المعاز. دابا بالله قول لهذوك اللي قالوا لك تجي للبرلمان تقول ما غناخذش الدعم، بقول لهم بلاتي غير نصحوا بعدا البلاغ. ودابا باش كتسمى هذه فضيحه بجلاجل، بقلاقل لانها مصريه، هذه فضيحه بقلاقل او بجلاجل. كيف يعقل هذا الكلام؟ فلان علاش هذا الشيء؟ شنو هو السبب ديالو؟ هو ان هذه الحكومه هذه كتلعب بالكلام، بمعنى انها كتكذب وكتخلط شعبان. وهذا الشيء اللي قلت لكم راه غير امثله. انا اللي ما متبعش، انا قبيله تنسمع للسي عبد الله قلت يا ليتني كنت مثله استطيع ان اضبط الارقام والاحداث.
غير هذا الشيء غير اللي بقى في الذهن ديالو. الا كنت جيت نقول لكم كل شيء المسائل اللي حاولوا كيتلاعبوا بينا فيها وكيقدروا يتلاعبوا بينا فيها، ولكن هذا الشيء تيتفضح في الاخر. ملي كيتفضح كتولي مصيبه. لو كانوا كيجيو يتكلموا مع الناس بصراحه بصدق، انا اللي درت لكم الاصلاح ديال المقاصه وجيت لعندكم كنقول لكم بصراحه شنو غيوقع، وراه غنزيدوا وراه غنديروا والى اخره، فهمتي؟ ولاو المغاربه تقلبلوا مني. انا اللي درت لكم الاصلاح ديال التقاعد، وفي الاصلاح ديال التقاعد زدت عليكم في السنوات وزدت عليكم في الالتزامات اللي خصكم سميتو، ونقصت لكم شي شويه من داك الشيء اللي غادي تاخذوا. ولكن جيت كنقول لكم راه هذا هو الطريق الوحيد باش ما تقطعش عليكم التقاعد. ولو كان ما درتش داك الشيء في 2023 ريال ما غتاخذوش. كنتكلم مع من خلالكم مع الموظفين ومع فهمتيني ولا لا؟ وجات النقابات ودارت عليا معركه، وجاو وداروا مظاهره وداروا وقفه قدام البرلمان. وهذيك الساعات كنت ملي كنجي للبرلمان كنطلع لعند الرئيس ديال البرلمان كان بن شماش، وكان هو انا وياه كندخلوا للقاعه. ملي طلعت كنطل، هو اللي قال لي طل من الشرجم، فهمتيني ولا؟ قال لي باش نشوف، هو قال لي وقيلا شوف شحال ديال الناس جاو كيحتجوا على عبد الاله بن كيران، شحال اللي ما متفقينش مع الاصلاح ديال التقاعد؟ 200 واحد، واحد ل 200 واحد، 300,000 غير في رجال التعليم، جات 200 واحد من المغرب كامل من القطاعات كلها هي. علاش؟ النهار الاول فاش دزت مجلس المستشارين وتكلمت على الاصلاح ديال التقاعد وقلت لكم ها شنو غادي يوقع شنو غادي يوقع، جا عندي وزير الماليه في الليل، ديك الساعات كان النزار، قال لي السي عبد الاله، قال لي الناس ديال التقاعد اتصلوا بيا وقالوا لي النصف ديال الاصلاح ديال التقاعد داز. دابا تيخصنا نفهموا واحد القضيه، اول نقول كل شيء رئيس الحكومه ثم الوزراء خاصهم شنو يكون عندهم؟ خاص يكون فيهم الثقه، خصهم يكونوا ناس معقولين وصادقين وكيتكلموا مع الناس، ويكون القضيه ديال الانتخابات ماشي ما تكونش هم. ما يمكنش نقول لكم ما تكونش هم، غنكذب عليكم الا قلت لكم شي زعيم سياسي ولا شي نائب برلماني ولا ما باغيش يعاود يرجع، غنكون كذبت عليكم. ولكن ماشي هي الاولى، المهمه اللي جيتي من اجلها هي الاولى وخصك ديرها. وبعض المرات كيبان لك باللي غادي ديرها ما غترجعش في الانتخابات المقبله، او تيبان لك باللي ما غتكملش حتى المرحله ديالك. خاص يكون عندك بحال يكون عندك زايد ناقص. لان علاش؟ لان انت يا استاذ ما جيتيش باش تبقى مبند لينا تما في البرلمان ولا مبند لينا تما في الحكومه ولا مبند لينا تما في رئاسه الحكومه. انت ماشي رمز ديال البلاد، الرمز ديال البلاد واحد هو جلاله الملك، ماشي غنديروا حنايا يعني رموز. واحد هو جلاله الملك. انت واحد من 36 مليون، الا مشيتي في حالتك منك مليون وماشي مشكل. وكل شي الناس اللي داروا اصلاحات كبيره مشاو في حالهم. تاتشر مشات في حالها، واحد الوزير الماني مشهور كان دار اصلاحات مشى في حاله. اين هو المشكل؟ وانا نقول لكم واحد القضيه، كنت اتخيل انه ربما ما غنكملش المرحله ديالي ملي درت الاصلاح ديال المقاصه وديال التقاعد وهذا الشيء، وكنت اتخيل انه الانتخابات ما غتكونش مزيانه. وفي الاخر المواطنين المغاربه حيت خص هاد الناس يفهموا بلي حنا ماشي اوروبيين. الاوروبي اش كيدير؟ الاوروبي تيحسب شنو دخل الجيب ديالو وشنو خرج منه. دخل الجيب ديالو بزايد يصوت عليك، ما دخلش للجيب ديالو بزايد يسد عليك الباب. المواطن المغربي هو انسان مسلم، اول ما يؤثر فيه هو المعقول، هو الجديه، هو الصدق، هو الاخلاص، هو النزاهه. لو كان شافوا الاخوان ديال العداله والتنميه داروا يديهم يعني في المال العام، ماشي غيضربوهم بالحجر، ما عرفت اش غيديروا لهم، ولكنهم لم يفعلوا. ولكن هذا كان واحد الوقت واحد من هذا النوع، وضيور حتى من هذا الحزب كيسير المدينه ديال تماره. جا بين جوج ديال المرات اللي سيرها السي محرج دالي، وكان السي محرج دالي كيسير ذاك المدينه يعني على وزن كبار المسيرين.
الله يجازيه بخير، احسن الله جزاءه، وكيجيو يحتجوا عليه الناس. وملي جاو الاخرين، ملي جاو هذوك الاخرين ما بقاوش كيجيو يحتجوا. وسولت السيباها، قلت له السيباها شنو هذا الشيء؟ قال لي الله يرحمه مسكين، قال لي السي عبد الاله، هذوك الناس اللي كانوا كيجيو يحتجوا تيقول لك هادو ما غنجيوش نحتجوا عليهم، لا فائده، واخا تحتج عليهم ولا ما تحتجش عليهم راه لا حياه لمن تنادي. ولكن ما يمكنش الشعب المغربي، المواطنين المغاربه انتبهوا. حنا دابا ملي كنتكلموا معكم قياما بالواجب، ماشي الغرض ديالنا هو حتى اذا كان هو باش تحيد هذه الحكومه ونجيو حنايا، حنا واعيين قارين الخريطه السياسيه مزيان. حنا كنا غنجيو دابا كون حنا بقينا في 2017 على الوجه الصحيح، حيت الناس باللي صوتوا في 2016 فهمتيني ولا صوتوا على حزب العداله والتنميه بعبد الاله بن كيران بالعزماني بالرميد وكل شيء باش تبقى هذه الحكومه كتسير. من بعد حيدوا عبد الاله بن كيران، ولينا في هضره اخرى، ولينا في اخنوش هو يعني الا بغينا نقولوا الوزير اللي تقريبا كيهيمن على الحكومه بشكل او باخر الى اخره. هذا الشيء باين فهمتيني ولا لا؟ ولكن حنايا تنقوموا بهذا الشيء حيت هذا الشيء هذا واجب ديالنا، وحيت هو واجب ديالنا كنقوموا به. ولكن ما يمكنناش نبقاو نقوموا به بوحدنا، وما يمكن لكمش تتابعوني في الانترنت ولا تشوفوا ولا تجيو تحضروا معنا فهمتيني ولا وتقولوا والله الا فرجونا راه غيوصلوا لكم الصقوع. انا نهضر معكم واحد القضيه ديروها في بالكم. ماشي غير نتوما سمحوا لي، ماشي غير المستثمرين الصغار بحالكم، ماشي غير المستثمرين المتوسطين، راه هذا الشيء هذا كوني، راه غيوصلوا لها. شتي هذوك كبار الاغنياء اللي عندنا، انا كنبههم من دابا. راه انا ملي كنت غادي نكون رئيس الحكومه في المره الاولى اتصلت بواحد العدد ديال الناس ما بقيتش كنعقل حتى على سميتهم، كانوا هما تيستدعوني البيوت ديالهم، تيجمعوا بعض الاصدقاء وداك الشيء وتيتكلموا معايا. علاش تيتكلموا تيقول لك علاش هاد الصفقات اللي كدير الدوله كتعطى بالريع، كتعطى بالصداقات، كتعطى. حنا خصنا هاد الشيء هذا يكون بيناتنا مشترك، لانه انا بغيت ندير مجمع سكني وانت بغيتي دير مجمع سكني، كتجي الدوله كتقول لك انت غنعطيك مجمع سكني الارض ب 800 درهم وانا خصني نمشي نشري الارض ب 10000 درهم من الاول انت. ولكن دابا هذا الشيء هذا كان كيوقع تنافس بين المغاربه دابا غادي يولي هذا الشيء، راه العالم ولا مفتوح بين المغاربه وغير المغاربه، وهادوك الناس ما عندهمش الاخوان مليار درهم ولا جوج، عندهم المال بدون حدود. واش انتم واعيين ولا ما واعيينش باللي امريكا كتطبع الفلوس؟ كتفهموش هذه الهضره ولا لا؟ بمعنى ان امريكا راه يمكن لها تشري العالم كله، قد تدور ديك الماكينه ديالها وتبقى تشري. وهذا الشيء هذا الاخ تكلم معكم على النيو ليبراليه اليا بيغ. دابا كاين نظريه اخرى راه مخدمين بها، طلع الرئيس ديال الشيلي الجديد اسمها لو ليبرتاريزم، وراه هي كتنتشر في العالم، وراه الله وحده يعلم فين غنوصلوا معاها. حتى الدراري قال لك باغيين يبيعوهم. دخلوا شوفوا هذا الشيء في الانترنت وشوفوا هذا السيد هذا اللي كيحكم الشيلي وباقي خدام لحد الان فهمتيني ولا؟ ما معنى هذا الكلام؟ معناه اننا غاديين نحو تحولات، ولكن كيف يمكن ان نقف في وجه هذه التحولات؟ لا يمكن الا اذا قوينا المناعه ديالنا الداخليه، وكان المواطن ديالنا ما كيلعبوش الناس به. سمحوا لي، الناس هما اللي صوتوا على الاحرار. انا ما عرفتش علاش المغاربه ملي كيتلاقاوني في الشارع كيتلاقاوني، لا انا عارف سي اخريف، سميتك اخريف جايه هذيك، ما تخرفش علينا الله يجزيك بخير. حنا عارفين باللي ماشي انت اللي صوتي على الاحرار، وماشي كل شيء صوت على الاحرار، ولكن الاغلبيه صوتت على الاحرار. سمحوا لي، خاصكم تنتبهوا وتنبهوا المغاربه، ما تمشيو وتجلسوا دابا انتم في ديوركم مع عيالاتكم وكذا فرحان، ولكن راه الثعبان يتقدم نحوكم تدريجيا،
هما عندهم طول النفس وسيلتهموا. ياك ما طرت لك؟ نعم ولا انت شي شويه. انا في الحقيقه حتى الضحك ديالي بعض المرات يكون قاصح. المهم غير صبروا غير صبروا غير صبروا غير صبروا، ما بقاش بزاف، غير صبروا. فخاص الاخوان ديالنا يكونوا واعيين انه يعني خاص الشعب ديالنا يوعى. كي غنديروا نوعيوه؟ انا رئيس الحزب، انا امين عام، هذا رئيس المجلس الوطني، هذا مسكين قال لي هذا النهار راني بايت فايق السي عبد الاله وكان كينعس مزيان. انا كنبات فايق، دابا كنفوت فايقين بجوج، فهمتيني ولا؟ انا كنبات فايق لان كنجري على النعاس، وهو كيبات فايق لان كيجري على الاوراق يصوبهم يكملهم. والسي عبد الله غير كيكون عنده البرلمان هو يومين ولا 3 ايام قبل هو مريض، ويومين ولا 3 ايام من بعد هو صحيح ياك. ولكن انت طبيب يمكن لك تداوي راسك ماشي مشكل. فخصنا نكونوا متفاهمين. خص الانسان المغربي يتقعد ويوعى ويولي واعر. ما يمكنش حنا نبقاو نقبلوا كل شيء، ما يمكنش. شنو ما كان ضد من ما كان، لا شفنا حاجه ما فيهاش المصلحه. سمحوا لي الاخوان نتكلموا معكم على فلسطين، نتكلموا معكم على المدونات، ما بغا نرجع لكمش انا لهذا الشيء، ولكن حاجه لابد نتكلم عليها واحد شويه لانني طولت في الحقيقه، وهو القضيه ديال المدونه. الاخوان بون، انا قلت في المدونه، اذا كنتوا كتبعوني راني قلت بما فيه الكفايه، ولكن بكل صراحه حيت هاد الحكومه يلاه باقي فيها كيتكلم وزير واحد، يا ليته سكت. كلكم كتعرفوه، قال لك وزير العدل، فهمتيني ولا؟ بون، ما عرفت انا هاد وزير العدل شنو حكايتها. اراد الله ان تمسخ فاصبحت يقودها مثل هؤلاء الناس. هاد السيد دابا حنا باقيين في تصريحات اوليه، باقي ما وصلنا لا للتوضيحات والشروح، باقي ما وصلناش للنصوص القانونيه اللي غادي تكون ملزمه للجميع. ولكن سي ديجا اون كاتاستروف. اول قبل كل شيء ما نهضرش على العداله والتنميه، نخليو حنا هاد العداله والتنميه جانبا، لانه حنا هاد العداله والتنميه راه ولا الانتساب اليها مشكل. انا في الحقيقه كنتعجب اللي جيتيو، اما ما راكمش واعيين، اما راكم رجاله. راكم رجاله برجالكم ونسائكم، الرجوله الحقيقيه ماشي الذكوره فقط. وفعلا كاين مظالم تقع على الانسان فقط لانه ابن العداله والتنميه. تكون دابا ولد العداله والتنميه ما توليش مدير في الاداره، ما توليش رئيس مصلحه، ما نتكلموش على تولي رئيس شي هيئه كبيره بحال جامعه ولا شي مؤسسه وطنيه، ولا ما توليش، فهمتيني ولا؟ كوت بل وهذا اريد ان اشير اليه باعتباره يعني مصيبه، وهو انه في بعض يعني المباريات يستهدف ابناء العداله والتنميه وابناء بعض الهيئات المشابهه بما في ذلك العدل والاحسان، وهذا غير معقول. يكونوا العداله والتنميه ولا يكونوا العدل والاحسان ولا يكونوا سميت هذوك اليساريين النهج ولا يكونوا هذو مواطنين، خصهم يتمتعوا بالحقوق ديال المواطنه. كنقولوا المواطنه، حنا امنا بالله اللي قلتيوها تنقولوها، حنا المواطنه ولا داروا شي حاجه اللي ماشي معقوله في التسيير ديالهم، هذيك الساعات ديروا معاهم اللازم. ياك كنتيو كتقولوا العداله والتنميه الا جاو غاديين يخونوا الدوله ويتبعوا العيالات شكون فيهم اللي لابسه مزيان وشكون اللي ما لابساش مزيان، ويقضيوا على السياحه ويديروا، فهمتينا ولا لا؟ ياك 5 سنين وحنا معاكم في المرحله الاولى و5 سنين وحنا معاكم في المرحله الثانيه، وحتى حاجه وحده ما كان لا يدخل العداله والتنميه فيها. المهم دابا حنا نتوما قلنا لكم راكم رجاله،
هذاك وزير الداخليه اللي كان عندنا السي العنصر، كنعاود لكم شي حوايج قلتها لكم لانه ما كتسمعونيش. اللهم ملي نتلاقاكم حتى نتوما تخلصوا شويه. هذاك وزير الداخليه العنصر ملي وليت رئيس ديال الحكومه ودازت واحد المده، قلت له السي محمد راه حركه التوحيد والاصلاح طبعا منها جيت انا، فيها بديت 76. قلت له راه حركه التوحيد والاصلاح شنو بغيتيو منها؟ دابا هذه 40 عام تقريبا انتم حاضينها، ما لقيتيوها عليها حتى شي حاجه نهائيا، جرام ما كاينش على هذه الحركه، وعطاتكم رئيس حكومه اش بغيتيو اخر، ومخلينها بلا الوصل ديالها النهائي، وحتى الوصل المؤقت عطاوه لنا واحد الوقت وعاود حيدوه لنا. واش زعما ماشي باش حشومه؟ ما عرفتوا مع من مشى تشاور، غتكونوا انتم عرفتي والله اعلم، فهمتيني ولا لا؟ وجاو عيطوا على الاخوان ديال التوحيد والاصلاح وعطوهم. هذه الحركه وهذا الحزب يكونون من احسن انواع المواطنين. يديهم نظيفه، تيحاولوا يخدموا يعني بنزاهه بصدق الى اخره. مالكم ومالنا؟ عيب عليكم، خليونا نخدموا، خليوا الاخوان ديالنا يخدموا، فهمتيني ولا؟ البارح جا عندي واحد السيد كيتكلم معايا، ولا البارح وتيتكلم معايا، هو غير مواطن كبير في السن، دابا عنده 85 عام، قال لي هذيك المدرسه الاداريه كان فيها واحد السيد الناس كلهم كيشكروه وخدمها مزيان وبقى كيشكر، فهمتيني ولا لا؟ قال لي وكل شيء العراقيل دارت له باش ما ينجحش، وفي الاخر عفاوه، غير جاو هادو عفاوه. ديك العراقيل كلها ما نجحاتش، هو نجح ونص وربع، وحيدوه وجابوا سيده اخرى ما عندنا ما نقولوا فيها، حتى هي الظهر مرا مزيانه ما عندنا ما نقولوا. انا كنت سائل علاش؟ واش هو عضو في العداله والتنميه؟ ابدا، ليس عضوا. هذا اللي اقترحوا عليا هو السي دريس والسي واحد الاخ اخر كان معنا في رئاسه الحكومه. انما يعني بيننا وبينه علاقات يعني وديه، وكيعرفوه الاخوان ديالنا، عرفوه ورشحوه وخدم ونجح. علاش يمشي في حاله؟ لماذا؟ غير فقط لانه من العداله والتنميه. شنو هذا الشيء هذا؟ فينالمون واش غديروا؟ فينالمون غادي تجيبوا ديالكم، انا وصفتهم في العموم في الاول، فهمتيني ولا لا؟ معظمهم اما متابع واما مشى للسجن واما خصو يمشي، فهمتيني ولا لا؟ غادي تجيبوا هذا النوع ديال الناس وما غادي، على الاقل هادو كيكونوا بحال بغيتي تقول لامبات في الظلام، تيوريو للناس الطريق وتيساهموا باش البلاد. لانه نقول لكم واحد القضيه، والله ما تنجحوا ما عندكم كديروا بحال هذا الشيء، حيت البلاد خص يكون فيها في القيادات ديالها ناس من هذا القبيل. راه ملي كانوا كيجيو لعندي الاوروبيين والامريكيين والشينوا وجو نسي بلي ترو كوا، تيخرجوا غايطيروا بالفرحه. سولوا الناس اللي كانوا في رئاسه الحكومه ويقولوا لكم، لان كنهضر معاهم بصراحه وبصدق. ومن بين الامور اللي كنقول لهم شوفوا انتم جايين تستوروا في المغرب، تقول لك اياه، تنقول لهم ردوا البال، راه كاين دي زارناكور راه كاين هذا، شوفوا مع من غتعاملوا كذا الى اخره، فهمتيني ولا لا؟ كانوا واحد النهار واحد النهار كان عندنا واحد الهيئه امريكيه عطاتنا 700 مليون درهم 700 مليون درهم، لا 700 مليون دولار 700 مليون دولار عطانا 700 مليون دولار لواحد البرامج. حنا جينا في الوسط ديالها عاوناهم باش داك الشيء يخدموا داك الشيء. واحد الوقت صيفطوا لنا واحد المجموعه زعما للمراقبه والمساعده على التسيير. ملي جاو وشافوني كيفاش تنهضر مع الناس الموظفين والى اخره، ما بقاوش كيهضروا وقالوا لي راه كانت تسالكم السي بن كيران واحد 300 ألف دولار.
قلت لوزير الماليه اعطيهم فلوسهم، ما بقاوش كيهضروا ولاو ساكتين. وكنا مرشحين لواحد البرنامج ثاني فيه 450 مليون دولار، والحظوظ ديالنا باش نديوه صفر. ولكن هذوك الناس اللي جاوا والكلام اللي راجع لينا في امريكا، الكلام الذي راجع لنا، والرئيس ديال ديك الهيئه دافعوا عنا حتى تحسن الترتيب ديالنا وخدينا ديك 450 مليون ديال الدولار. راه الاخوان، راه الدنيا ما كتغيرش، راه ما كاين غير المعقول هو اللي غينفع، فهمتيني ولا؟ وهذاك الرئيس ديال هذيك الهيئه جعلنا لهنا للرباط وفرحنا به وداك الشيء وسهلنا له الامور. واحد النهار كان غيمشي للمطار ولقى صعوبات في الطريق ولا شي حاجه، تكلمنا مع الناس ديال الدرك وداك الشيء، وداروا له وسعوا له الطريق ومشى. ولا مسكين كيتعامل معايا بحال شي مريد مع الشيخ ديالو. اتحدث معكم صادقا. وملي كنا في باريس قال لك بغى يشوفني، مشينا درنا تما لا سي دي او، فهمتي ولا؟ ملي تلقاني مسكين هذيك الساعه ولا هو ولا لو سي دي او ديال امريكا ياك، هو الممثل ديالها، جا كيعنق فيا واحد شويه، يعني كيسلم عليا بحال كنقول لكم المريد مع الشيخ ديالو. راه هذا هو المغرب الحقيقي. تمغربية راه هي هذه، ماشي تمغربية هي تكون باندي اكثر من البانديه، هذيك عند حديد دال الحرامي. دابا هذه حكومه ديال حديد دال الحرامي، كيلعبوا علينا كيتفلاو علينا. راه هذا الشيء هذا راه حنا عينا منه. هذا السيد هذا ديال المدونه الاخوان، ارجوكم ان تستمعوا لما كنت اقول. المقاربه التي ينطلقون منها تفسد المنظومه الاسريه والاجتماعيه. غنعطيكم غير مثال واحد. قال لك الولايه على الاولاد مشتركه. دابا عند الرجل والقضاء يتدخل، قال لك غنديروها مشتركه. شنو هي مشتركه بين جوج الناس؟ نصوتوا. شنو نديروا؟ الولايه مشتركه، راه هي مشتركه. دابا كل واحد بغى يتكلم مع المراه ديالو على شي حاجه، على الدراري ولا على الدار ولا شي حاجه، كيتكلم مع كيتكلم هو والمراه ديالو على اش ما اتفقوا كيديروا. ولكن ملي كيختلفوا شي واحد يحكم. انا كنفضل يعطيوها للمراه اذا كان من الضروري، والا هذاك الدري غنقسموه، ولا انت غدي واحد المدرسه وانا غندي واحد المدرسه. ما كاينش حتى العقل والمنطق، بلا ما نتكلموا على الاخلاق، بلا ما نتكلموا على المسائل الاخرى. هادو احنا وقفنا ضد المساواة بين الرجل والمرأة إذا كانوا ولاد، بين الأخ والأخت، باش نبقاو متفقين مع المبادئ ديالنا ديال الشريعة، وفي نفس الوقت نحافظوا على الأخوة. لأنه ملي تدي الأخت لأخوها الحق غادي يسد عليه، ما فيها لا إله ولا حتى. ما بقيتي أختي ولا أنا أخوك ديتي لي حق، غتقول له القانون اللي عطى لي، غتقول لي الله ماشي ما عطاكش هذا الشيء. مشات الأخوة، مشات. مع أنه الأخوة حيت واحد الرئيس ديال واحد الحزب، فهمتيني ولا لا، يعني ورثه تهو بهذه الاساليب هذه، وباقي مسيطر عليه ومهيمن عليه بهذه الوسائل هذه، فهمتيني ولا؟ اللي عند هذه الحكومه زائد البطاجه زائد امور اخرى، فهمتيني ولا لا؟ هذيك الحمد لله باقي ما وصلنا لاش مع هذه الحكومه هذه، فهمتيني ولا لا؟ يعني جات يقول هذا الكلام، وجات يدافع على، يعني تدافع على هذا الشيء هذا ديال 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 ديال, ديال انه البيت ديال الزوجيه ما يوصلش للورثه. وحنا قلنا هذيك المراه اللي عندها الوليدات اذا مات الزوج ديالها ما بغيناهاش تشرد، يعني يفرض لها ما يمكن ان تبقى فيه في بيت معين. ماشي ضروري البيت ديال الزوجيه ماشي ضروري البيت ديال الزوجيه باش ما تشردش، متفقين، ولكن ما تعطيوش للمراه البيت ديال الزوجيه. دابا هادو حرموا. حنا كنضربوا ديك الساعات غير على الاخ مع الاخت، وقال لك قال لك الاخ قال لك يجي البراني. دابا انا خويا براني في العائله ديالي، مع انه كاين عائلات كثار، انا العائله ديالي منها خوتي هما اللي صرفوا علينا
ملي مات الوالد رحمه الله كان عندي 16 عام، وبقاو كيصرفوا على الوالده حتى كبرنا حنايا. وملي كبرنا واحد النهار قلت للاخ ديالي كبير، قلت له عزيزي بلا ما تبقاو تعطيو الوالده، دابا حنا رحنا الحمد لله. قال لي انت شغلك، قال لي انت عطي لامك داكشي اللي بغيتي وحنا ما تدخلش فينا. وبقاو تيعطيوها ذاك الامانه اللي كانوا كيعطيوها الى ان توفاهم الله هم. فالشعب المغربي هكذا داير، تتسمي العم براني، تتسمي الاخ براني، تتسمي ابن الاخ براني. البراني هو انت اللي وليتي براني علينا، البراني اللي بصح، واللي بقيتي براني على هذا الشيء تال دابا يعلم الله شمن صفقه عاوتاني درتي معاهم. عيتي وما ترغب باش تولي وزير، ملي ما وليتيش وزير قررتي باش تخرج تدافع. راك عارف شكون اللي كيخرج يدافع على مالين الدار. باش نكونوا زعما واضحين الاخوان الكرام، هذه ماشي حق الله سبحانه وتعالى، ما يبغيش هذا الشيء. وثانيا هذا فيه ظلم. وراه كاين الاخوان الديور، نقول لكم هنا في الرباط، انتم غالب الظن ما عندكمش هذا الشيء في المدن ديالكم، ولكن حنا في الرباط عندنا الديور ديال المليار وهذا الشيء راه غير كيتساراو. وكاين ولاد اللي المراه كتبغي تبقى في الدار، المراه كتبغي تبقى في الدار، دارها سي نورمال، كانت عايشه فيها، مات الراجل، واخا تبقى بوحدها كتبغي تبقى في الدار. الى ولادها توافقوا معاها، شكون اللي غيخرجها؟ ما كاينش اللي غيخرجها. ولكن الا كانوا محتاجين شنو نديروا لهم؟ واليوم كل شيء محتاج، اللي عنده شويه محتاج، اللي عنده بزاف محتاج، اللي بغى يصيفط ولادو يقراو في الخارج، اللي ما نعرف شنو الى اخره. يعني ملي تنحرموهم اش تنديروا؟ تنخلقوا عداوات. غدا غتولي المراه معاديه مع ولادها، والولاد معادين مع يماهم. الا كتقول المراه ما تشتتش هي ولا الايتام ديالها، حنا متفقين، معقول ما نسمحوش باش تشتت المراه هي وليدها، ونتخذوا الاجراءات. خصنا نعرفوا نتخذوا الاجراءات وما نضيعوش الناس في الحقوق ديالهم. ولكن في نفس الوقت فهمتيني ولا لا، ما نحرموش. دابا حنا كنا كنضربوا باش الولاد ما يتقادوش مع البنات. دابا حيدوا الاولاد، حيدوا البنات، حيدوا الاب، حيدوا الام، فهمتيني ولا لا، وعطاو كل شيء للمراه. بعض العيالات هذه اللي غنختم بها برك، راه عذبتكم بما فيه الكفايه، فهمتي. بعض العيالات قال لك اسيدي هذا الشيء في صالحنا، صحيح في صالحكم دابا، ولكن المستقبل. قال لك واحد السيد كنتمنى هذه النكته تفهموها، لانه النكت ديالي كيظهر ليا تنفهم غير انا، فهمتيني ولا. قال لك واحد السيد جا واحد السيد كيخطب منه واحد البنت فاس، وجا هذاك السيد ديك البنت عنده فويسيه، نقولوها هكذا بهذه الطريقه، ما فيها ما طحن، حيت ديك الساعات راه كانوا العيالات كيطحنوا بهذيك الطاحونه. انا لقيتها باقيه عندنا في الدار ديال با سيدي الى الان الرحى، فهمتيني ولا. قال له عافاك الله يخليك، شرط عليه ما تحلوش الزرع في الرحى. جا باه، جا العريس قال له الله يخليك الشرط عليها معنا طحن. فهمتي وياك؟ نعاودها لكم، باغي نعاودها لكم، دبروا رزقكم، سيروا وجبوا. دابا تيقولوا لكم الولايه المشتركه، الدار تبقى للمراه او تبقى للراجل. هو في الحقيقه الا قلنا تبقى للمراه ولا للراجل غتبقى للمراه، لان الراجل دائما كيموت قبل المراه في الغالب. كاينه ولا لا؟ ياك السي التطواني قال لك في ايامات المقاومه كانوا الناس كيهربوا من هنا وكيمشيو للتطوان. كتعرف انت هذه القصه هذه. وشي نهار شي واحد جالس مع شي مجموعه تطوانيين وهو ما مزوجش، قال له تزوج السي فلان. قال لهم لا سيدي. قال له علاش؟ قال له لانه عندكم العيالات، الرجال تيموتوا قبل العيالات. قال له واش هذا الشيء صحيح؟ هو قال له انا نسولكم، داك شي 30 واحد انت نعمس، واش الوالده باقيه الوالد باقي بالحياه ولا مات؟ تيقولوا لا مات الله يرحمه، والوالده لا باقيه بالحياه. ضاع لهم تقريبا كلهم قالوا له لا الوالد سي نورمال، لان الراجل هو اللي كيخرج الزنقه، وهو اللي كيتعرض لحوادث السير، وهو اللي يعني كيتمحن، هو اللي فهمتيني ولا. دابا الراجل دابا هذا الشيء هذا باش نقول لكم جاي من الغرب، خاصهم يفضيو الرجوله، خاصهم ما تبقاش الرجوله باش لا جا المتحدث الامريكي او المتحدث الصهيوني او المتحدث الاوروبي او المتحدث اللي عنده الفلوس منين اي بلاد كان، ما يلقى قدامه غير اشباه الرجال، فهمتيني ولا لا. ما يلقاش قدامه الرجال، ويلقى كل شيء مستسلم، لا نساء لا رجال. هذا الشيء اللي كاين، كل حاجه غاديه في طريق الرجوله تيحاولوا يهرسوها.
يهرسوها الحاجه لانها ماشي طبيعيه، ماشي طبيعي يهرسوا الراجل غيبقى راجل، ولكن خصك تهرسوا بالقانون، تهرسوا بالفلوس، تهرسوا بهذه، تهرسوا بهذه، تهرسوا بهذه، فهمتيني ولا؟ فهاد الناس هادو باغيين يهرسوا الرجوله، وبهذه الطريقه لا قدر الله راه غدا وبعد غدا نبقاو بلا سنان بلا ظفار بلا باش ندافعوا على ريوسنا. شكون اللي اليوم تيموت وتيعيش في غزه؟ الرجال والنساء والاطفال كلهم تيستسهلوا الموت. علاش؟ حيت عندهم مجموعه ديال الرجال باقيين كيقاوموا واحده من اكبر الجيوش في العالم بايادي. يعني شنو عندهم الاسلحه البسيطه واللي كيصوبوها بيديهم. كي غيديروا يصوبوا هذه الاسلحه بيديهم؟ بمعنى انهم غير كيبريكوليو، ومع ذلك استطاعوا. فخصنا حنايا نحافظوا على ريوسنا، نحافظوا على الرجال ديالنا، ونحافظوا على النساء ديالنا. ولا مشينا في هذا الاتجاه الاخوان الكرام، انا غنقول لكم شنو يوقع. الراجل باش يتزوج خصو يجيب الصداق، وربما يدير العرس، ولا تزوج ينفق على البيت ديالو، واخا المراه يكون عندها الفلوس. المدونه هادشي اللي فيها. ما جابوش في المدونه المراه والراجل يقسموا بجوج، ما جابوهاش. لا، واخا يكون عندها فلوس، واخا تكون عندها المنضه ديالها اللي ملزم بالنفقه. انا كنعرف بلي العيالات واخا هكذا كيعاونوا الرجال، وكان فيهم اللي كيعاونوا الرجال، وكان فيهم اللي الرجال كياخذوا لهم المنضه ديالهم. حنا عارفين هادشي، فهمتيني ولا؟ والراجل هو اللي ينفق ويقري الدراري وكل شيء الى اخره. ولا قدر الله لو وقع الطلاق ولا كثير، لانه ما بقاوش الناس كيربيوا ولاد ديالهم على الصبر، لا الرجال لا العيالات، فهمتيني ولا لا؟ غير كلمه جوج كانت هاد الحوايج تمشي لدارهم ولا تدابز معاه ولا الى اخره. الا طلق خصو يخلص المتعه، هذيك المتعه اللي بارك راه البارح تكلمنا عليها مع ذاك السي وهبي، فهمتي ولا لا؟ اما جاهل لا يستحق منصبه، فهمتيني ولا لا؟ اما رجل يتجرأ على كلام الله، وهذه هضره اخرى خصها ما بقاش. هذا الشيء خصها فتوى من العلماء يقولوا لنا شنو هو الحكم ديال هذا السيد هذا، فهمتي؟ اذا الا يعني القضيه ديال خصو يدير النفقه، فهمتيني ولا لا؟ وما بقاتش عنده الولايه على الولد، وغادي يخلي الدار ديالو للمراه. بالمناسبه هذا الشيء هذا قبل ما نهضروا عليه حنا قلت لكم في الاول وما كملتش، راه المجتمع تكلم عباد الله، وخرجوا الناس كيتكلموا العلماء والدعاة والمثقفين، فهمتيني ولا لا؟ وخرج الفنانون والسخرية عليها مئات الآلاف من الإقبال من هذا الشيء، فهمتيني ولا لا؟ السي محمد مات السي محمد إلى آخره، وصفقوا عليهم هذوك السي محمد، صفقوا عليهم هذوك الزون، فهمتي؟ هذيك كاينة، هذيك وكاينة وحدة الزواج في 2025. هذيك الزواج في 2025 أعظم مسرحية رأيت في حياتي، فيها غير شي 5 دقائق. شتيوها ولا ما شتيوهاش؟ أنا نعاودها لكم. واحد الدري كيتزوج، المراه ديالو قدامها العدول، قدامهم هو، ومن هنا باها وامها، وكيضربوا الصداق. الاخر كتب الى اخره، قال للمراه وقعي، فهمتي ولا؟ وقعت، فهمتي ولا لا؟ والراجل والمراه تيبكيو تيقولوا حنا ما سخيناش بنتنا، تا حنا عزيز علينا، ولكن لا بدات تزوج الى اخره، فهمتيني ولا لا؟ وهذاك السيد جالس، هذاك العريس جالس مسكين كيتفجج. واحد الساعه عطاه الورقه، قال له وقع، قال له ارى، خدا هذاك الورقه وقع. غير سنا هو يسول باه، سول العدول، قال له واش سنا؟ قال له ايه، قال له سنا كلهم كيسولوا تتاكدوا. وانقلب المجلس ضحكا وفرحا وسخريه من الرجل. صافي قال له راه سنا، وبداو التليفونات كيعيطوا عليه، واش سنيتي؟ شي تيغضب عليه، شي المحامي والنوطير وشي واحد، فهمتيني ولا لا؟ كلشي تيضحك عليه. قال له شحال كتشد وليدي في الشهر؟ قال له 15000 درهم. قال لها المراه شحال غتجينا في 15000 درهم؟ قالت له 7000 درهم. قال لها مزيانه 7000 درهم بركه، فهمتيني ولا؟ قال له هذيك الطوموبيله ديالك؟ قال له هي الطوموبيله ديالي شريتها في 2024. قال له راه داك الساروت. خدا داك الساروت عطاه لمراته، قال له عطيها ديال ولدك يدير به داك اوبر داك، فهمتيني ولا لا؟ فهمتيني ولا لا؟ قال له نوض تمشي، راه الطوبيسات كيتسالاو، فهمتيني ولا لا؟ وهذاك السيد ما فاهم والو. قال له عندك شي دار في الشمال؟ قال له عندي. قال له في طنجه ولا في مرتيل؟ قال له لا في طنجه. قال له حنا كنا باغينا في مرتيل. ماشي مشكل، هذيك ديال طنجه ونشري شي وحده في مرتيل، شي حاجه بحال هكذا. وفي الاخر قال له واش غندي معايا مراتي؟ قال له لا، غنتلاقاو في المحكمه. وقال له العدول رضي الله عنه وصلك، قال له سير وصلك بالموطور.
هذه الصورة لما استقر في أذهان الناس. ولا كانت عندنا حكومة فيها اللباقة وعندها الإحساس وكتشعر ملي تشوف الفن خرج فيك بهذه الطريقة هذه، وراه والله حنا ما مخلصين شي واحد، ولا كانت عندنا شي صلة بشي واحد من هادو، وراه ما تبقاوش تتسحب لكم، راه المجتمع، وراه في الاخر هذا الشيء غينقلب عليكم، وراه غتخلصوا الثمن ديالو. فراجعوا هذا الشيء، راجعوا، وعلى الاقل راجعوه قبل ما تجيو. راه غيجيو نهار الثلاث للبرلمان، انصحوهم باش يجيو مقادين يعرفوا اش تيقولوا، وملي يديروا لنا النصوص القانونيه يديروا النصوص القانونيه اللي يكون فيها رفع الظلم على الراس والعين. حنا الاولين متفقين وحنا نشرحوا لهم، ولكن ملي يجيبوا لنا شي حاجه بنينها غير على المستويات الميكانيكيه ولا على الخزعبلات ديالهم، باغيين يقريوا الله تعالى. أتعلمون الله بدينكم، تعلمون الله بدينكم، يعني دابا الله، راه الله كاين اشياء يحكم فيها ما عندكم فين تدخلوا، والله ما تغلبوا الله تعالى. غلبتيو العداله والتنميه بصحتكم وراحتكم، والله لا غلبتيوه، والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.